كبير. اسمع دخل كبر الواحد كبير. هلا محمد. هلا. لا أهلا كسر انت ايه بداية اسمحوا لي أن أرحب باسم حزبنا بسفير فنزويلا وممثل سوريا العربية وممثل دولة إيران الإسلامية وممثل روسيا الاتحادية. أرحب بكم أنتم طالما التقينا سويا لنقف معا مع قضايا أمتنا وقضايا شعوبنا، وطالما التقينا لنقف نصرة لكل قضايا العدل في هذا الكون الذي يتعرض لأسوأ الكوارث والعدوان. نلتقي اليوم لنعلن تضامننا مع فنزويلا في مواجهة ما تتعرض له من ضغوط وحصار من الإمبريالية الأمريكية. الولايات المتحدة الأمريكية لا يهدأ لها بال ولا خاطر عندما تجد دولة واحدة أو نظام سياسي واحد يحاول الحفاظ على ثرواته الوطنية ويتمسك بسيادته. عندها هذه الدولة رائدة الشر في العالم سرعان ما تسارع لتقويض هذه الدولة أو تلك، متسلحة بذرائع عدة كانت سابقا تتذرع بمحاربة الشيوعية، وتارة تتذرع باسم حقوق الإنسان، وتارة باسم الديمقراطية، وهي نفس الدولة التي رعت وتحالفت مع أعتى الدكتاتوريات في العالم بما فيها أمريكا اللاتينية. أيها الرفاق والرفيقات، أيها الحضور الكريم، في الوقت الذي كان العالم يعيش تحت وقعة صدمة انهيار الاتحاد السوفيتي، كان هناك في أقصى العالم صوت قادم من مكان بعيد طالما اعتبرته الولايات المتحدة حديقتها الخلفية، صوت قوي واثق، وبشكل خاص كان صوت رئيس يساري يعلن إيذانا بمرحلة من نجاحات يسارية سرعان ما امتدت إلى عموم أمريكا اللاتينية. هذا النجاح لم يرق للولايات المتحدة باعتبارها
وهي حقيقة عدوة للشعوب راحت تمارس أسوأ أنواع التدخل، وأخذ هذا التدخل أشكالا شتى: دعم المعارضة اليمينية، ودعم النخب الفاسدة في فنزويلا التي حكمت فنزويلا لأكثر من عقدين من الزمن. كل هذا من أجل إسقاط النظام الجديد بقيادة هوغو شافيز وإعادة البلاد إلى الوراء، إعادة البلاد إلى الوراء لتهيمن الليبرالية ويهيمن اقتصاد السوق وتهيمن الشركات المتعددة الجنسية، ويستمر النهب وسرقة ثروات فنزويلا وعموم أمريكا اللاتينية. لذلك تآمرت مع أطراف المعارضة، لكن لأن شافيز ابن لشعب فنزويلا ولفقرائها نجح في الصمود، لأن الفقراء التفوا حوله تماما حينما التفت جماهير الشعب المصري في مواجهة العدوان الثلاثي مع جمال عبد الناصر، وصمد وأسقط العدوان الغاشم. الزعماء الحقيقيون هم الذين ينخرطون وينطلقون من أبناء شعبهم، ولهذا السبب ينجحون رغم كل التآمر ورغم كل التدخل السافر والممجوج. في ذكرى رحيل هوغو شافيز نستذكر نحن ما بشر به وما سعى من أجله. حاول أن يقدم نموذجا ما أطلق عليه اشتراكية القرن 21، حيث تسود الديمقراطية التشاركية وتسود السياسات التشاركية، ويعلن وتبنيه لمثل الحرية والمساواة والعدالة والتضامن. أيها الرفاق والرفيقات، أيها الأخوة الحضور، قد يكون السؤال الطبيعي: لماذا نتضامن مع فنزويلا؟ ولماذا هذا السعي لنقف في لحظة من أسوأ اللحظات التي تعيشها أمتنا العربية؟ نعم، نقف مع فنزويلا لأن شافيز كان أول من وقف مع العراق العربي المعاصر إبان الحصار الظالم، وكان الزعيم الأول والوحيد الذي كسر الحصار وزار بغداد في الوقت الذي كان أمين عام الجامعة العربية جبانا غير قادر على تحدي رغبات دول الخليج العربي. فنزويلا الدولة الوحيدة بأمريكا الجنوبية كانت رائدة في هذا المجال بالوقوف مع سوريا العربية في مواجهة الحرب الكونية التي تشن ضد سوريا أرضا وشعبا وانتماء وعقيدة. نقف مع فنزويلا التي وقفت مع الشعب الفلسطيني ضد المحتل الصهيوني ورفضت العدوان على غزة، وبجرأة الثوار طلب من وزير الخارجية بأن يغادر السفير الصهيوني قائلا له: أريد أن يخرج هذا الخنزير في خلال 24 ساعة. هذا هو هوغو شافيز. وقف مع الشعب الفلسطيني في الوقت الذي كان يجد الشعب الفلسطيني نفسه وحيدا في مواجهة العدوان الظالم. الشعب الفلسطيني يدلل في وقفته وفي صرخته أن المؤامرة أكبر بكثير من العدوان على غزة نفسها. لماذا؟ كانوا يريدوا أن يوصلوا رسالة
لشعب فلسطين أن أواصر الوحدة العربية قد تم تهشيمها وتكسيرها. كانوا يريدوا أن يوصلوا ويكرسوا. لهذا السبب أحجم الخليج وأحجمت سوريا، أحجمت مصر وأحجمت الأردن عن طرد السفير. دول الخليج التي تمتلك ممثليات لم تطرد السفير ممثليات الصهيونية. فنزويلا، أنت في بيتك، أنت معنا ونحن معا يدا واحدة إلى أن نهزم معسكر الشر الأمريكي البريطاني الفرنسي العثماني الصهيوني الرجعي. والسلام عليكم.